إذن فالمنافقين الحق سبحانه وتعالى يعرض المسألة بتاعته، يقول إن الإسلام احترم إعلانهم بأنه لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، ومع أنه يعلم بما أعلمه الله أنهم كانوا يسخرون بذلك. وأظنكم جميعا تقرؤون حكاية ابن سلول حينما رأى أبا بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه، فقال لإخوانه من المنافقين: انظروا كيف ألتقي بهؤلاء السفهاء. وهؤلاء السفهاء الكلمة دي هنقف منها عند ابن أبي، لأنهم هيقولوا أنؤمن كما آمن السفهاء. طب السفهاء الأراذل، وبعد ذلك كلامك يا ابن سلول سيناقض نفسه. ليه؟ لأنه ساعة ما التقى كده أقبل على أبي بكر فقال: مرحبا بسيدي تيم، مرحبا بالصديق، مرحبا بشيخ الإسلام، مرحبا بثاني رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار، مرحبا بباذل ماله ونفسه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله. والتفت إلى عمر فقال: مرحبا بسيد بني عدي، مرحبا بالفاروق، مرحبا بباذل ماله ونفسه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم التفت إلى علي فقال: مرحبا بصهر رسول الله، مرحبا بابن عم رسول الله، مرحبا بسيد بني هاشم ما عدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أتجدون لطفا في القول أحسن من هذا؟ انظروا إليه كيف قال لقومه: انظروا كيف ألتقي مع هؤلاء السفهاء. وهل هؤلاء من السفهاء وقد قلت أنه سيد تيم؟ دع موقفه من الإسلام. وألم يقل سيد بني عدي على عمر؟ وألم يقل على علي سيد بني هاشم؟ فكيف ينطبق قولك هذا مع قولك لقومك سابقا كيف ألتقي مع هؤلاء السفهاء؟ إذن فتسميتها كان يجب على المنافقين الذين قال لهم ذلك أن يردوا عليه ذلك القول. كيف تقول إنهم السفهاء ثم تقول إنهم هم السادة؟ كل واحد سيد في قومه. ومع ذلك ومع ما يعلمه رسول الله من هذا، انظروا إلى سماحة الإسلام ونبي الإسلام. يأتي ابن سلول فيموت فيذهب رسول الله فيصلي عليه، فيقف عمر بجرأته ويقول له: أتصلي على رأس النفاق يا رسول الله؟ أتصلي؟ وينفعل عمر. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصر على الصلاة، يقول: إن الله خيرني، قال: استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، ووالله لو علمت أني لو استغفرت لهم أكثر من 70 لغفر الله لهم لفعلت. فيحترم الحق. غيرة عمر ويأتي ليحسم الأمر حتى يعذر رسول الله في رحمته على هؤلاء، فيقول الله له: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. انتهى. فإذا امتنع رسول الله فسيكون امتناعه لتوجيه الأمر. أما ما بقي الأمر في يد رسول الله فإن رسول الله يفعل ما تقتضيه رحمته على مين؟ على العالمين، لأن الله قال: وما أرسلناك إلا للعالمين. يبقى مظهر رحمته حتى على المنافقين، فما حبش أبدا يمنعه، لأن رسول الله كان إذا خير في أمر اختار أيسره على أمته. ليه؟
ليصدق فيه قول الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد ذلك تأتي رحمته لأمته لتتسع، حتى أن الحق سبحانه وتعالى لما رأى حبه لأمته وحرصه على خيرها قال يا محمد لو شئت، يعني أنت يا محمد جعلت، يعني جعل الله أمر أمتك إليك. في بقى يعني أحسن من كده؟ قال إيه؟ لو شئت جعلت أمر أمتك إليك، عشان تبقى أنت تفصل فيها ما دام أنت رحيم بها أوي كده. انظروا إلى فطنة النبوة المحمدية، أيقول وأنا آخذ أمر أمتي إلي؟ لا، من رحمته أيضا أنه قال لربه لا يا ربي أنت أرحم بهم مني. لا يا رب أنت أرحمه. لماذا؟ حيثية هذا أنه أخ للمؤمنين ولكن الله رب لهم، فهل رحمة الأخ تساوي رحمة الرب؟ فماذا قال الله بعد أن تلقى من رسوله تلك الفطنة المحمدية؟ لا يا ربي أنت أرحم بهم مني، يعني استبقي أمرهم بيدك ولا تعطني، لأني من الأغيار متغير، قد أتغير. ليه؟ لأني حادث وكل حادث يتغير، لكن أنت غير متغير فستظل رحمتك لهم دائما. فيقول الله له إذن لا أخزيك فيهم أبدا. إذن لا أخزي، كلمة إذن دي تدل على أن الله قال ما دمت قد فطنت إلى أني أرحم بهم منك فأنا لا أضيعهم من أجلك أيضا. هذا الرسول معاملته للمنافقين هذه المعاملة احتراما لما أظهروه من كلمة الإسلام، ومع ذلك يظل المنافقون في حربهم لنبي الإسلام وللإسلام. يعرض الله هذه المسألة في 13 آية، إذا قرأت أي آية منهم تجد خصلة من خصال النفاق تظل موصولة في المنافقين إلى أن تقوم الساعة. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. هذه أول حاجة. من الناس من يقول آمنا بالله. انظروا إلى دقة الأداء أيضا هنا، قد يقال إنه ليه ومن الناس من يؤمن بالله واليوم الآخر، لا، ومن الناس من يقول إيه؟ بالله مش واليوم الآخر، وباليوم الآخر، جعل له متعلقا جديدا، فكأن ده له إيمان بداية ودي له إيمان النهاية. يبقى أخذوا الإيمان من قوسين ومن طرفي، الإيمان الابتدائي اللي هو إيمان بالله، والإيمان النهائي اللي هو إيمان. ما فيش أكثر أحسن من كده بقى، كلام طيب قوي. انظروا هم قالوا إيه؟ نحن مؤمنون بالله وباليوم الآخر، حتى يقول الله في الرد عليهم وما هم بمؤمنين، إنما قالوا آمنا. كان القياس في الرد أن يقول إيه؟ ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما آمنوا. إنما دقة العبارة قال وما هم بمؤمنين، ليدل على أن الأمر وصف لازم لا حدث متغير. نعم، كان لو قال آمنا يمكن احنا ما آمناش قبل كده، إنما وما هم بإيه؟ وما هم بمؤمنين. وكلمة يقول ومن الناس من يقول، ما قالش يشهد. يبقى إذن فيه قول بالإيه؟
قول باللسان، وكلمة وما هم بالمؤمنين غير مطابق للجنان، لأن الحتة اللي جوانية دي من يعرفها؟ والحق سبحانه وتعالى هو الذي يعرف. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم ايه؟ بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول. يبقى إذن يجب أن تكونوا يقظين، لأنكم انتم لو خدتم بالكم من كلامهم الذي يواجهونكم به لعرفتم مدى نفاقهم ومدى كذبهم. تيجي تقول طيب الله كان يطلع رسول الله على المنافقين، واحنا من يطلعنا؟ لقد اطلعنا رسول الله واعطانا الامارات الداله حتى نقيس تصرف المتصرف على ضوئها. معيار قال ايه؟ آية المنافق ثلاث: اذا حدث كذب، واذا وعد، واذا اؤتمن. تبقى دي المقاييس اللي كل امه محمد تعرف. ليه؟ أم قال لك لأن لما واحد يكذب، معنى يكذب يعني إيه؟ الكذب شوية عايز نوسع شوية كده فيها. في حاجة صدق وحاجة اسمها إيه؟ كذب. أولا النسب اللي الإنسان يتكلم بيها، فيه نسبة كلامية اللي تسمعها مني. قبل أن تكون نسبة كلامية صدرت من فمه وجدت نسبة ذهنية قبل أن أتكلم. النسبة الذهنية دي لها واقع قبل أن توجد في ذهنك ولا ملهاش واقع؟ أنا أريد أن أقول محمد مجتهد، قبل أن تسمع مني محمد مجتهد دار في ذهني شيء اسمه محمد وشيء اسمه اجتهاد، ونسبت الاجتهاد لمين؟ في ذهني، وبعدين قلته لك. طب قبل ما تيجي النسبة دي أكان هناك واقع واحد اسمه محمد ومجتهد صحيح قبل ما تيجي النسبة دي؟ نقوم نقول له ايوه، اقول اهو ده الصدق. يبقى الصدق هو ان تتطابق النسبة الكلامية الصادرة بعد النسبة الذهنية مع الواقع الذي سبقها. ده يبقى اسمه ايه؟ صدق. فإن كانت النسبة الكلامية دي اللي صدرت بعد النسبة الذهنية ملهاش واقع قبلها، يبقى ده ايه؟ الكذب. معنى الكذب يبقى ايه؟ انه لا واقع، مش كده؟ لكنني تكلمت لا واقع في الوجود يعني، وان كان له واقع في اللفظ. يبقى في حاجتين اتنين ولا لا؟ ما فيش واقع في الوجود انما فيه واقع. انا قلت محمد مجتهد وبعدين في الواقع ما فيش محمد ولا مجتهد، يبقى حاجتين اتنين. اقول لك اهي ده الكذب. طب ما هو ملتقي مع النفاق، لانه هو ما شهدش ان لا اله الا الله وقال بلسانه لا اله الا الله. ما فيش واقع رصيدي في ايه؟ في قلبه. يبقى ده كذب ولا لا؟ يبقى ادي علامه اهي، وعلامه منطبقه مع واقعه ولا لا؟ يبقى اذا الكذاب منافق ولا مش منافق؟ يبقى منافق. طب واذا وعد اخلف. وعد يعني ايه؟ اذا استعملت كلمه وعد افهم انها للخير. وعد تبقى للخير، واوعد للشر. وعد بخير يبقى تكلم كلمه بخير، وبعدين اخلفها، واخلفها بملكه يعني بنفسه كده، مش جت اسباب من الاسباب الضاغطه خلته. لو من الاسباب الضاغطه التي يقوم بها العذر تقنع صاحبها وتنتهي المساله. يبقى اذا وعد يعني بخير، وعد بخير، تكلم انه هيعمل لك كذا وبعدين اخلف. الاخلاف ده نوعين. انتوا قرأتوا القرآن ما اخلفنا موعدك ايه؟ بملكنا، يعني ما كانش ايه؟ قصد منا يعني.
مفهوم؟ نقول له كان يحميه من ذلك أن يعد بعد أن يقول إن شاء الله. وإذا اؤتمن خان، يبقى برضه في وعد وأخلف اتنين ولا لا؟ متناقضين زي النفاق تمام. طيب وإذا اؤتمن خان، معنى اؤتمن يعني إيه؟ يعني جعله واحد محل الأمانة. وإحنا قلنا سابقا إن الأمانة شيء تدعوه عند إنسان آخر ولا صك لك عليه إلا ذمته، لا خدت عليه وصل ولا كمبيالة ولا شهود ولا أي حاجة، يبقى البينة عليه مين؟ ذمته. إن شاء قال نعم وإن شاء قال إيه؟ ساعة قال له دي أمانة وقبلها، يبقى ما في الشك ارتضى بأن يردها ساعة أن تطلب. وبعدين لما تيجي تطلب ما يردهاش، يبقى في لونين ولا لا؟ لون يناقض ايه؟ يناقض لون. يبقى النبي عليه الصلاة والسلام بيقول إن كان الله قد أطلعني حياتي على المنافقين فلا تقولوا أنتم في تيهم من معرفة المنافقين، آياتهم كذا وكذا وكذا وكذا. فإذا استقرأت أن إنسانا يكذب إذا حدث ويخلف إذا وعد ويختان إذا اؤتمن فاعلم أنه من المنافقين. قلنا أن النفاق في ظاهره ضعف. ليه؟ قال لك لأن هناك فارق بين أن تنافق في أمر لا يتعلق بالدين، وإن كان النفاق في كل حركة من الحركات يؤول إلى إنفاق في الدين. لكن افرض ان امه مش متدين وبيبقى فيها منافقين كتير وعمالين ينافقوا اللي في ايدهم السلطه، اللي في ايدهم الخير، اللي في ايدهم نقول له هؤلاء معذورون في ان ينافقوا امثالهم، لكن الذي ينافق من هو اعلى منه والذي يفضح نفاقه هو المنافق. إذا كان نفاقه يفضح يبقى نفاقه ده يعود عليه بالخير. ولذلك هيقول ربنا عليهم أنهم يخادعون الله والذين، فيجب أنتم لا تخادعون الذين آمنوا منفصلين عن الله، وإنما تخادعون من؟ تخادعون الله. وما معنى الخداع؟ الخداع إخفاء شيء، ومنه المخدع للحتة اللي الواحد بينام فيه أو يخفي فيها إيه؟ متاعه. مش كده الخداع؟ يبقى الخداع إخفاء. كلام على الأول. طيب لما تخفي على واحد مثلك من الجائز أن يجوز عليه الإخفاء، إنما تخفي على من لا تخفى عليه خافية، يبقى أنت خدعت مين؟ خدعت نفسك. ليه؟ لأنك أنت وقعت في اللي كشفك. طيب وإذا كنت أنت بدك تخفي وربنا بده يخفي، إخفاء الله يصبح في مقدورك كما أن إخفاءك يصبح في مقدور الله. ما يمكنش إخفاء الله هيكون في مقدورك، لكن إخفاءك هيكون في مقدور مين؟ هيكون في مقدور الله. يبقى أنت اللي خسران ولا لا؟ يبقى قول الله يخادعون الله ما قالش ويخادعون الذين آمنوا، ما كررش الفعل عشان نقول هذا له خداع وذلك له خداع. يمكن خداعهم بيبقى بشر لبشر، نقول له لا تفصل المؤمنين عن رب المؤمنين، لا تفصل المؤمنين عن رب المؤمنين، لأن خداع المؤمنين هم مؤمنين. ليه؟ لأنهم التزموا بمنهج من آمنوا به. يبقى إذا مش هينفصلوا عن مين؟ عن الله. يبقى لا تقل أني أخادع المؤمنين وأخادع الله، بل قل أنا أخادع الله والمؤمنين معه، لأن الملتحم بالله كما قلنا سابقا الذي يجري عليه هو قانون الله.
ألم يقل الله إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله؟ إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم. إذن فقول الله يخادعون الله والذين آمنوا، ولم يقل ويخادعون الذين آمنوا، حتى لا يظن ظان أنهم قد ينجحون في صفقة من المخادعة. صحيح لن يقوا على خداع الله، ولكنهم يقوا على خداع مين؟ على خداع الناس اللي زيهم اللي هم المؤمنين. نقوم نقول له لا تفصل المؤمنين عن ربهم، فخداع المؤمنين خداع لربهم. وما دمت لا تقوى على خداع ربهم لأنك لا تقدر على ما يخفي الله، ولكن الله يقدر على ما تخفيه، وحيث علم ما تخفيه يبقى خداعك يعود وباله على من؟ يعود وباله على نفسك. يبقى قول الله يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. شوف كلمة وما يشعرون هنا جاء في مكانها، لأن المتكلم الله. إيه يعني يشعرون؟ مرة القرآن يقول إيه؟ لا يشعرون، مرة لا يعلمون، مرة لا يعقلون. 3 أشياء دي وسائل إدراك كلها. الشعور وسيلة من وسائل الإدراك، مش كده؟ والعلم بالوسائل من وسائل الإدراك، والعقل من وسائل الإدراك. لكن مرة هيجي هنا برضه يقول ولكن لا يعلمون، وديا لا يشعرون. نقوم نقول له تعالى، ما هو الشعور؟ الشعور ايه؟ الشعور هو ان تدرك باحد الحواس. تدرك يبقى للمحسات. للايه؟ للمحسات. طب العلم قال لي ما ينشأ عن ذلك من المعقولات. الله. طب والعقل؟ أم قال لك لما ينشأ من توليد شيء من شيء، يعني كان معدوما فولده العقل، فولد منه العقل موجودا. تقول له برضه عايزينها تتوضح شويه. نقول كل انسان منا يشعر، يدرك كده كويس، وليس كل انسان منا يعلم، لان العلم يعطيك قضايا ما ادركتهاش انت، انما ادركها سواك. يعني لما يجوا يعلموني حاجه انا ما شفتهاش، اللي بيعمل في المعمل يقول لي الحراره تمدد الايه؟ الاجسام، النسبه التقريبيه تساوي مش عارف كام، ويقعد يعلمها لي. هو قاعد استنبطها بعقله. وكلمه يعقلون قال لك اهي كلمه يعقلون دي خصوصيه الخصوصيه، يعني القمه هي التي تعقل، وبعدين اللي تحت منهم يعلمون ما يعقله الغير. يبقى انا اعلم ما لا اعقله انا، ما انا اللي ما استنبطتوش، انما عرفت واحد ثاني وقال لي عليه. يبقى ايه؟ ولذلك تجد ساعة تأتي يعقلون ويعلمون ويشعرون، تجد كل واحدة منهم لها ايه؟ لها موقع. فاللي عايز يبالغ في ان هم ما يعرفوش حاجة ابدا نقول لا يشعرون، لان حتى الحس ما يدركوش، حتى الحس. وبعدين يقول لك ايه؟ لا يعقلون. انما لما يقول لك لا يعقلون يبقى مش معناها انهم لا يعلمون، يمكن يعلمون ما عقله الغير. يبقى ساعتها يقول لا يعقلون، يمكن يعلمون يمكن يشعرون. خلاص؟ اذا لما يقول لا يعقلون يبقى من الممكن ان ايه؟ ان يعلموا ما يعقله الغير وان يشعروا بالمحسات. انما ساعة يقول لا يشعرون يبقى ما فيش خالص. ساعة يقول لا يعلمون يبقى دي النص، مرحلة الايه؟ النص. نقول له ليه؟ أم قال لك لأنه من الجائز أن لا يعقل ولكنه يعلم معقول الايه؟ الغير.